إنكم بشر مثلكم مثلهم فاخرجوا إليهم فإما أن تبيدوهم أو يبيدوكم. قصة الشيخ سليمان الجوسقي شيخ العميان. أهلا بكم، أنا علا أبو السعدات وبرنامج عين. تعالوا نحكي الحكاية من الأول خالص. في القرن ال18 اتولد الشيخ سليمان الجوسقي في قرية اسمها جوسق بمحافظة الشرقية. اتولد وهو محروم من نعمة البصر، لكن الأعمى الحقيقي هو أعمى القلب مش أعمى العين أبداً. والشيخ سليمان الجوسقي كان بصير القلب والعقل، ومخه ولا أجدع مخ اقتصادي وسياسي. كان حلم عيلة الشيخ سليمان الجوسقي إنه يدخل الأزهر ويتعلم فيه، وفعلاً دخل الأزهر وتفوق في دراسته بالرغم إنه كفيف. ولأن الشيخ سليمان كان شخصية محبوبة وليه كاريزما كده خاصة، عمل طائفة للعميان في الأزهر اللي هو بالبلدي كده نقابة شعبية للعميان، ورئيسها يكون الشيخ سليمان نفسه. كانت مهمته الأساسية لطائفة العميان إنه يدير شؤونهم وينظمها ويجمع منهم أموال ويشغلها في التجارة ويعمل ليهم المطاحن والمخابز، وعمل ليهم مشاريع كتير جدا علشان يوفر للعميان حياة كريمة ليهم ولأسرهم. وبقى تحت إيده جيش من العميان في كل مدن مصر، ده ولا دولة العميان وهو رئيسها. ومع الوقت الفلوس جريت في إيده وعمل ثروة كبيرة قوي واتجوز كتير كمان. ويقال إنه ولا هارون الرشيد. في 19 مايو سنة 1798 اتحركت حوالي 300 سفينة فرنسية في حملة كبيرة على مصر بقيادة نابليون بونابرت. كان فيها أكتر من 35 ألف جندي وحوالي 1300 عالم من خيرة علماء فرنسا، جغرافيين على فلكيين على دكاترة على مهندسين، اللي هي اسمها الحملة الفرنسية على مصر. لكن ايه سبب ان نابليون يروح على مصر بالهلومة دي كلها؟ الحقيقة الكلام كتير في اسباب الحملة الفرنسية، ولكن اهم سبب ان فرنسا كانت عايزة تقطع الطريق على عدوتها اللدودة بريطانيا وما تخليهاش توصل ابدا لمستعمراتها في الهند، وده مش هيحصل الا باحتلال فرنسا لمصر. والحقيقة اللي شجع فرنسا كمان على كده ان الفترة دي من الزمن الدولة العثمانية كانت ماسكة في خناق المماليك على حكم مصر، فكان ده الوقت المناسب ان فرنسا تدخل مصر وتحتلها. ده الموضوع باختصار. نرجع بقى لموضوعنا. نابليون بونابرت كان قائد عسكري شاطر جدا وعنده من الدهاء السياسي اللي يقدر يلف بيه عقل اي حد علشان طبعا يقنعه باهدافه اللي بيخطط ليها. يلف عقل مين؟ المصريين. ده طيب بشكل بقى يوزع منشورات على المصريين ويقول لهم انا جاي احرركم من المماليك والعثمانيين الظالمين، ده احنا الفرنساويين بنحترم المصريين وتقاليدهم ودينهم، ده انا نابليون بونابرت مسلم الهوى ومستحيل اسيء للاسلام ابدا، ساعدونا واحنا هناكلكم كل يوم الصبح كنافه بالمانجا. لكن على مين؟ المصريين طبعا كانوا شاكين في نواياه، وبالفطره كده فهموا ان الحمله الفرنسيه كان ليها اهداف عسكريه وسياسيه، وفرنسا كانت عايزه توسع امبراطوريتها في الشرق، مش علشان بقى خاطر عيون المصريين ولا تحريرهم ولا مساعدتهم باي شكل لا سمح الله. المهم بعد فتره بسيطه، يعني اللي هو كام شهر كده تقريبا، نوايا الحمله الفرنسيه ابتدت تظهر وشها الحقيقي للمصريين. وده امتى؟ لما الانجليز ضربوا الاسطول الفرنسي بابو قير وحطموه تماما. وهنا كان نابليون عايز يبني اسطول جديد بس من جيوب المصريين، ما هتكية اصلها. الفرنساويين فرضوا ضرائب مميتة على المصريين، غير انهم كانوا بيفتشوا البيوت والدكاكين ويلموا اي اموال فيها، وهدموا ابواب الحارات علشان يسهل عليهم مطاردة رجال المقاومة، ومن جبروتهم هدموا مباني ومساجد بحجة تحصين المدينة. المصريين ما استحملوش اللي بيحصل ده، وكعادة المصريين لما يحسوا بالظلم والقهر تلاقيهم بيتجمعوا مع بعض ويكونوا ايد واحدة. وفعلا في يوم 20 أكتوبر سنة 1798 قامت ثورة القاهرة الأولى، وخرج جموع المصريين من بيت القاضي بقيادة شيوخ الأزهر على نابليون عدل، وراحوا قالوا له أنت لازم تلغي الضرايب المميتة دي على الشعب المصري. طبعا الكلام ده ما عجبش نابليون خالص، فحصل اشتباك مع المصريين والثورة شعللت على الآخر، وانضمت الأقاليم مع الثوار، فاستفز أكتر نابليون وراح داخل الأزهر بخيوله وقبض عشوائي على العلماء والستات والرجالة وأعدمهم ورماهم في النيل. تقريبا اتقتل حوالي 3000 مصري من جيش الاحتلال الفرنسي. الشيخ سليمان الجوسقي ما قدرش يسكت على المهزله دي، وخصوصا لما جموع الشعب كمان لجأت ليه، فقعد يحفز في المقاومه وقال جملته الشهيره انكم بشر مثلكم مثلهم فاخرجوا اليهم فاما ان تبيدوهم
او يبيدوكم. لكن ما اكتفاش انه يخطف في المقاومه ويحفزهم وبس، لا، اشترى من ماله الخاص اسلحه ووزعها على الناس، وكان بيعدي بحماره على الحصون والمتاريس ويطمن انها سليمه، وبينقل كمان الاسلحه والاكل للمجاهدين، وكان شيخ المجاهدين كما يقول الكتاب. وفوق ده كله قرر انه يستغل الجيش السري للعميان في المقاومه. كان الدور الاساسي لجيش العميان هي الجاسوسيه لصالح مصر، فكانوا بينقلوا دبه النمله اللي بتحصل في المعسكر الفرنسي ويبلغوا بيها رجال المقاومه. وكمان كانت مهمتهم انهم ينقلوا الاوامر والتعليمات لزعماء المدن والقرى والمشايخ في كل مكان في مصر. ده مش كده وبس، الشيخ سليمان الجوصقي عمل كتيبه من جيش العميان السري مخصوصه بس لاغتيال الجنود الفرنسويين. الله، بس كانوا بيعملوها ازاي دي وهم فاقدين البصر؟ كانوا بيتسولوا على باب الخمارات اللي فيها الجنود الفرنسيين، واول ما يشوفوا جندي خارج وهو سكران وبيتطوح يروحوا ليه كانهم بيشحتوا منه، واول ما يطلع فلوس علشان يديها للمتسول هوب يروح ماسك ايده ومديله طعنه وياخد في وشه ويجري. وللعلم اتمكن جيش العميان من قتل عدد كبير جدا من الجنود الفرنسيين. طبعا نابليون بونابرت عرف ان سليمان الجوصقي هو العقل المدبر للاغتيالات دي، فقرر القبض عليه. بس الصراحه نابليون كان معجب قوي بفكره ان شيخ فاقد للبصر قائد لجيش من فاقدين البصر ويطلع منهم كل النضال ده. ووقف الشيخ سليمان الجوصقي قدام قائد الحمله الفرنسيه وقعد نابليون يغريه بالمناصب والفلوس، والشيخ يرد عليه من طرف مناخيره ويرفض باستهزاء. كل ما نابليون يقدم له عرض الشيخ سليمان يرفض، فقرر نابليون يقدم له عرض كورقه اخيره. وعرض ايه ما يترفضش، قال له ايه رايك تبقى سلطان مصر؟ انت مفيش احسن منك يمسك المنصب ده. الشيخ سليمان ما كانش سهل، هو كمان بين له انه موافق على العرض العظيم ده، وابتسم ابتسامه صفرة كده خبيثه ومد ايده اليمين، قال ايه بيسلم عليه وعلامه انه موافق كمان. راح نابليون مد ايده هو كمان يسلم عليه، ومجرد ما الشيخ ما مسك ايد نابليون اليمين راح ضربه بايده الشمال قدام الناس كلها وقال له الجمله الشهيره: معذره يا بونابرت، هذه ليست يدي، هذه يد الشعب. وتوثق المشهد ده في مسرحيه الدوده والثعبان للاديب احمد بكثير، واتذكرت الواقعه دي في كتاب السابحون في السماء لعبد الله طنطاوي. طبعا جن جنون نابليون بونابرت وقرر باعدام الشيخ سليمان الجوصقي، وقال: اقتلوا هذا الشيخ الاعمى، القوا جثته مع جثث اصحابه في نهر النيل لتكون طعاما للاسماك. حاول الشيوخ يتوسطوا لنابليون علشان يخفف الحكم على الشيخ سليمان الجوصقي، ما رضيش ابدا وتم اعدامه فعلا. ولكن اختلف المؤرخين على طريقه اعدامه، بس الراي الارجح انه اتحدف من القلعه واترمت جثته في النيل. ودي كانت قصة نضال واحد من مشايخ الأزهر ضد الاحتلال الفرنسي، الشيخ سليمان الجوصقي سلطان العميان. رحم الله شهداء مصر في كل زمان ومكان. كنت معاكم علا أبو السعدات وبرنامج عيني.